مرحبا، كيفكم؟ وهنا في عندكم مسحوق عشبة الزعتر التيامين. كلتم كبسة هي مسحوق لعشبة الزعتر، كبسولات للرشح، للسعال، للالتهابات القصبات الهوائية، مضادة للبكتيريا، كثير كويسة، وبنقدر نستخدمها من عمر ال6 سنين وفوق. بتقدروا تشربوا منها 3 ل4 مرات باليوم، كل مرة كبسولتين، إلا إذا طبعا كنتوا عند الدكتور وحكى لكم تستخدموها بطريقة ثانية. هي من 6 سنين 3 ل4 مرات زي ما حكيت لكم، كبسولتين. كثير إن شاء الله راح تستفيدوا عليها. موجودة كمان بالروزمان، وسعرها 4 يورو و29 سنت. وما تنسوا إذا أخذتوها تشربوا معها كمية مي كافية.